السلام عليكم ومرحبا بكم، واش راكم؟ ان شاء الله ربي تكونوا لاباس نتوما والعائلة والاهل وكامل احبابكم. قبل ما نبدا la nouvelle vidéo نقول لكم صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. ونقول لكم سامحوني على الغياب وسامحوني على صوتي، راكم تعرفوا الجو كل يوم كيفاه. جيتكم بهذا العمل اللي هو شركة ارفيا، مواد تجميل cosmétique بمواد طبيعية. هادو هما ال produits، هذا البعض من ال produits، صدقوني غير حوايج يعني efficaces. وهذا هو الكتالوج، نبداكم بالكتالوج. صدقوني غير ال produit اللي تشوفوه ينسيكم في ال produit الاخر، يعني produit ما شاء الله. كيما هذه كريم مهدئ للسطر، هذه هنا هذا stick روعة ما شاء الله. المهم البنات هذا هو الكتالوج، هذا هما ال produits. اللي حبت تستفسر على الخدمة ولا تتصل بالرقم اللي نخليه في اخر الفيديو. وصدقوني هذه الخدمة ما فيها ني تعب ني خرجه ني والو. كاين par exemple هكا les femmes اللي رجال ما يقبلوش الخرجه، ما عليك غير التليفون تاعك وتسجلي l'application تاع الماسنجر والفيسبوك وانت خادمه في دارك مع وليداتك رايحة à l'aise تخدمي. و déjà انت نهار وطول وانت هازه التليفون، فوت فوت، شوف هذا شوف هذا، شوفي في نجاحات الناس وناسيه روحك. وعلاش ما تنجحيش انتي؟ وعلاش ما تخدميش انتي؟ وعلاش ما تسقسيش روحك وتقولي انا نعود خير منها؟ وربي يوصلنا كامل انا وانتي وهذاك وهذيك كامل ان شاء الله نوصلوا. صدقوني اللي يسعى كامل يوصل. وهذه هي، نقول لكم اللي حبت تستفسر على هذه الخدمة تتصل بالرقم راهو في اخر الفيديو. ونقول لكم سلام la vidéo الجاي ان شاء الله.